هذه دنيا تكون احنا عندنا parce que la version تاعنا ال casting pub تاع مستر صديقي وحبيبي محمد بن محمد. شوفي ال casting pub تاع الجزائر وصديقي اسلام. ارواح خويا اسلام. تفضل خويا، تفضل خويا، مرحبا بك. وحساب ما شفت النص انا نظن بلي نحتاجوا حاجة واحدة اخرى. عدوا لها ارواح خويا. على بالي، على بالك، على بالك. هذه بلا بها ما نقدروش نديروا هاد la pub. بلا شكون؟ بلا هاد الحاجة اللي جاية. دبانه. Parce que دوك نفهمك. دبانه كبيرة، كبيرة. Voilà. ان شاء الله ما قال والو، ما تلعب دور. اسمح لي، كنا نهضروا في les coulisses قبيلات باللي نقدروا نكونوا حنا نخدموا figuration intelligente عند سبيلبرغ. صح، bien sûr. Normal. تروح تخدم. نخدم. تما تحقر فيا انا. لا لا، غير جيت l'émission تاعي زعما تلعب دبانه ما لعبتش. دبانه يقول ها دبانه rôle كبير، rôle كبير يا محمد. دوك نشوف انا لعبت حمار بغل بصح دبانه ما كاش. دوك سيها. دبانه هذه لازم تبدا تحت الجو تاع. لا لا، قولي برك دبانه الا الزرقاء ولا باش نعرف ندخل في ال rôle. صحيح. الزرقاء هذيك صح، صح هذيك زرقاء. لا لا، هو يدير لكم ال bruitage. هذا ال bruitage تاع الدبانه لا يدور خلاص. وانتم دوكا قادر. لا لا، parce que هو جا دمرني كيما هكا. قادر تسمى كيما على حسب اللي فهمت من عنده، قادر تخرج كاع برا ودينا Voilà، entre parenthèses. هذيك هي. سيبي عنده الحق. دير دبانه وندير كيما نحب. اي والله. الاولى روح جيب كابي تاعي، سامحوني. شنو هذوك تاع الاسواق اللي يبيعوا اللي عندها الرقاد ما يرقدوش في الليل. ما ينساونيش بركة، انا الاول. حاضر، ما تنساوش s'il vous plaît. بصح خدم دبانه مليحة على حسب. هيا لينا، هيا لينا، هيا لينا. كثروا كثروا نجي. مبيد يحليل version commerciale الاولى. إذا كان عندك دبانة صامتة زكية ما تخليش. هز هز الدبان يدخل الأول. شكون؟ الدبان الأول. دبان عادي لها هكذا. اسمح لي معليش. نشها نشها خليها تروح. مبيد يحليل deuxième commerciale. إذا كان عندك دبانة صامتة لقية ما تخليكش ترقد في الليل. مخابر مسك الليل جبت لكم المبيد يا حليل، المبيد الوحيد في العالم اللي يقتل كل شيء الا الذبان. مبيد الوحيد. مبيد مبيد توقيله داروك مبيد في وجهك. مبيد يا حليل يستعمل الا في الليل وما يخليكش دير تاويل. ما باش لا remarqué خويا محمد. هذه قلقتنا. هذا هذوما هما les acteurs اللي يلعبوا ويشكروا روحهم. كي كمل دير هكذا fort. صفقتوا ولا ما صفقتوش؟ Fort هذا. عاود عاود العيانه هذه. بدات تعيط دبانه. شو يدير الدبانه؟ نلصق فيك. تم commercial مبيد يحليل version 1644 جازو 7 ايام. راني كبرت الدبانه كبرت. إذا كان عندك دبانة صامتة لقية ما تخليكش ترقد في الليل. مخابر مسك الليل جابت لكم مبيد يا حليل، المبيد الوحيد في العالم اللي يقتل كل شيء إلا الدبان. المبيد يا حليل يستعمل إلا في الليل وما يخليكش دير تاويل. ايوا الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله يا ربي الحمد لله يا ربي. هيا معلق رياضي. معلق مليحة Fort. انا في الدبان كيما اوه جول. هيا روح هيا الشيخ رواحه ضربه. هيا الشيخ هيا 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 معلق رياضي معلق رياضي معلق رياضي. طيب نبداو. مبيد يا حليل مبيد يا حليل version ولا لا ولا لا ولا لا ولا لا ولا لا. لا إذا كان عندك دبانة صامتة لك يا لك يا لك يا لك يا لك يا لك يا ما تخليكش ترقد في الليل. نعم مخابر مسك الليل جابت لكم مبيد يا حليل. المبيد بابا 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 بابا. شوف واش يدير المبيد يا سلام. المبيد الوحيد في العالم اللي يقتل كل شيء لا الدبان. المبيد يا حليل يستعمل إلا في الليل وما يخليكش ترقد وتدير تاويل. ولا لا. رعد. يا سلام على عنتر يحيى. انا حبيت تفهمني غير في هذه برك. كي لحقت دالتو عبالي حيدنا، انا قلت حيدنا هذا عيد الاداء. المعلق تاع قسنطينة هذايا. يدير هكذا بودنو. الذبانه كي يضربها مبيد. بدات تموت بشوية. معلق رياضي version عدوله ولا هيا معلق رياضي يا انا ملاح. إيه دوك نخرج من ال rôle تاع الذبانه. ها واعرة. هذا صافي يولي يدير لك. نبدا انا الاول. ها على تبدا. إيه كنت ذبانه انا الاول. لا بنادم. هاي صاي. هذه هي الزرقاء. هذه هي الزرقاء. شنو الزرقاء؟ هذه تاع كومبيك تاع الصباح. يخلونا نخدموا. الخضراء اللي تقرص. لا لا هذه تاع كومبيك تاع الصباح. ايه كي تنسى الدلاع. هذه كي تحلى لك الرقده تجيك هذه. هذيك تاع واش راح نديروا معلق رياضي؟ معلق رياضي. هاي روح معلق سيدنا يا الشيخ. يعطيكم غمر. نعرف نلعب ذبانه، نعرف نلعب ذبانه انا. اودي امنا ببلادي. مبيد يا حليل version ولا لا ولا لا لا 1684. ولا لا ولا لا ولا لا، اذا كان عندك ذبانه سنطه ولا لقيا ما تخليك ترقد في الليل. ولا لا ولا لا ولا لا، خاطر مسك الليل جبت لكم مبيد يا حليل. يلا نروح دارنا. جول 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 جول. اجل يا عالم. ايه ديرها وحدي. المبيد الوحيد في العالم. حبت حبت كملها وحدي. اوه شوفوا لنا المبيد الوحيد في العالم اللي يقتل كل شيء الذبان. اوه لا لا اوه لا لا اوه لا لا اوه لا لا اوه لا لا. مبيد يا حليل ما حدا تحبسنيش. مبيد يا حليل يستعمل لنا في الليل، ما يخليكش ترقد في الليل. اوه هذا كان دبانه غادي يزيد شوية يقول لك انا producteur. تبع خليه يروح يلعب وحده. خليه يروح. هيا la dernière la dernière. وشنو يا رياضي جبتوها لي الدبانه مسكين تكلوا ما كملتهاش والله. تلعب وحدك. دبانه كرهت راحت. هاني جاي. المسرح تاع بكري تعرفوا ديرة؟ قعد عند جميل قعد. دير المسرح تاع بكري. اوه مسرح هيا مسرح la dernière مسرح 1623 مسرح تاع بكري. إذا كان عندك ذبانة صامتة لقيا ما تخليكش ترقد في الليل. مخابر مسك الليل جابت لك مبيد يا حليل. يديروا هكا فيها بكري يا المبيد الوحيد في العالم اللي يقتل كل شيء إلى الذبان إلى الذبان إلى الذبان. مبيد يا حليل يستعمل إلا في الليل وما يخليكش دير التاويل. التاويل.